السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى أنكم تكونوا لاباس عليكم، كلشي بخير. تنعتذر لأنني كل مرة تنسجل من السيارة، ولكن تنستغل هذه الفرصة هذه باش نقدر أنني يا اما نجاوب على بعض التساؤلات، يا إما أنني نقتسم معكم شي موضوع اللي يقدر يهمكم. أولا تنشكركم على التفاعل اللي كان بالنسبة للفيديو ديال الفريلانس. جي ابريسيي ان باقي الناس اللي تيتبعوا القناه، ان كاينين الناس اللي مازالين باغيين يعني يستافدوا، باغيين يعرفوا بزاف ديال الحوايج. انا هذا هو الدور ديالي، هو انني نقتسم معكم الماكسيموم بوسيبل كاع المسائل اللي ممكن تعرفوها في المجال التقني اولا في البيزنس اي تي بشكل عام. فمثلا نتوما ما ترددوش انكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي ممكن انهم هما كذلك يستافدوا، اللي بتاتخ ما تعرفوش القناه اولا اللي يمكن ما شافوش الفيديو ويبغيو يعرفوها. فبعجاله نحاول انني نختصر هذا الفيديو في بعض النقط. جاوني دي زيميل مؤخرا ديال الناس اللي تيسولوني سؤال يعني محدد: شنا هما لي ميتيي اللي كاينين اكطويلمون في المارشي واللي تيتخلصوا مزيان، واللي يقدر كيلكان اللي في لانفورماتيك دو فاسون جينيرال في الاي تي في الاس اي يقدر انه يتوجه ليه وانها تخلق ليه واحد مردوديه مزيانه. واحد المجموعه ديال الناس سولوني مباشره على الميتي ديال بيزنس اناليست، حنت هذا الميتي هذا ولا ما غنقولش على مود، ولكن ولا بارمي لي ميتيي لي اون فوغ، يعني اللي هما مطلوبين، اللي عندهم واحد الرنه، عندهم واحد الثقل. فاختاريت ان هذا الفيديو هذا نهضر لكم على الميتي ديال بيزنس اناليست. شنو تيدير هذا البيزنس اناليست، شنو الكونتكست ديالو، كيفاش ممكن انني نولي بيزنس اناليست، ونخرجوا بواحد الخلاصه اللي تقدر تفيدنا جميعا. بالنسبه للميتي ديال بيزنس اناليست، اول حاجه اللي غادي نقول لكم ردوا ليها البال هي ان بيزنس اناليست ماشي هو ان شيف دو بروجي. كاين فرق كبير، لا من ناحيه الاهداف لا من ناحيه لي سالير. الا ديما بيان سور تنهضروا على لي سالير، داكور. بحكم التجربه ديالي عشت يعني لي دو ميتيي بجوجهم، دونك عرفت الشيف دو بروجي شنو تيدير، عرفت البيزنس اناليست شنو تيدير. هما جوج ديال لي ميتيي كي سون ديستانكت، يعني مختلفين. كاين بعض النقط ديال الترابط اللي بيناتهم، بعض النقاط اللي فين تيتلاقاو، ولكن معظم او جل الاهداف مختلفه. لي زوبجيكتيف سون ديفيرون، سون با لي ميم. إذا أولا ان شيف دو بروجي شنو هو الهدف ديالو، شنو هما الأهداف اللي عنده، شنو هما لي زوبجيكتيف. ان شيف دو بروجي تيجيري لا بلانيفيكاسيون ديال ان بروجي دو فاسون جينيرال. الهدف الأساسي ديالو هو أنه خاصو يجيري لا بلانيفيكاسيون ديال لو بروجي. Ça veut dire il doit cerner ce qu'on appelle cerner le périmètre projet. هو اللي تيميتريزي، تيعرف مزيان البروجي ديالو دو كوا إلي كونستيتوي، مناش مبني، علاش مبني، شكون هما لي بارتي برونونت ديال هاد لو بروجي. يعني كاين واحد المجموعه ديال لي دومين دو كونيسونس، سكون ابل دي دومين دو كونيسونس، اللي من تخصص ديال لو شيف دو بروجي. Et quand je dis تخصص ça veut dire les chefs de projet bien sûr خصو يركز عليهم، خصو يجيري لا كاليتي، خصو يجيري البودجي ديال البروجي، خصو يجيري بيان سور يعني تنهضروا ديما على لو تريونغل كاليتي بودجي اي ديلي. خاص هذاك لو تريونغل، هذوك ثلاثه ديال لي بوين خصو يجيريهم. واللي بغى يعرف اكثر يقدر انه يمشي لا ريفيرونس ديال بي ام اي اولا ديال بي ام بي اللي هي لو ريفيرونسيال ديال لا جيستيون دو بروجي اكطويلمون اللي نيميرو 1 مونديالمون. اوكي.
دونك هادو الهدف الاساسي ديال ان شيف دو بروجي هو انه يجيري لا بلانيفيكاسيون ديال ان بروجي من واحد لو بوين ا لواحد لو بوين بي. ان بروجي ديما عندنا فيه واحد لو ديلي، ديما كاين ان ديلي في واحد لو بروجي. سافو دير ما كاينش ان ديلي ان بروجي اللي ما عندوش دات فان، هو كومبوزي من واحد لونسومبل دو تاش، كومبوزي من واحد لونسومبل دو جالون اللي هما بيتيتر دي ليفرابل، مي اون فان دو كونت هذاك لو بروجي غادي يسالي. واللي بغى مازال يعرف اكثر على هاد المسائل تو سكي جيستيون دو بروجي بي ام بي، يدخل لو بلوغ ديالي، راني بارطاجيت معكم لو لين ديال لارتيكل ديال بلوتو لو بلوغ، وغادي تلقاو دي زارتيكل اللي تيهضروا على لا جيستيون دو بروجي باسكو هذا التخصص ديالي. الوغ مين تهضروا على بيزنس اناليست دابا، بيزنس اناليست هو واحد الشخص اللي تا هو عنده تجربه في الدومين، يقدر ديال الاي اس اي، يقدر ديال الاي تي، يقدر يكون ديال لي فينانس، ماشي بالضروري بحال شيف دو بروجي ماشي بالضروري في الدومين تكنيك، يقدر يكون عنده تجربه ولكن في ديفيرون دومين ديفيرون ميتيي، او لا في واحد التخصص معين. يقدر يكون بيزنس اناليست في لي دومين ديال لي سيستيم دانفورماسيون، في الاي تي دو فاسون جينيرال، في لو دومين فينانسيي، في لي اسيورونس، في لو دومين فارماسيوتيك، ainsi de suite. دونك لو بيزنس اناليست عنده حتى هو كي شيف دو بروجي يقدر يكون موجه لديفيرون ميتي، ماشي ميتي واحد، ماشي بحال لو ديفلوبور انفورماتيسيان. ان ديفلوبور تيديفلوبي، ان ديزاينر تيدير ديزاين، يعني لو ميتي ديالو محدد. لو شيف دو بروجي منين تيولي عنده لا كومبيتونس ديال ان شيف دو بروجي سيرتيفيي او نون سيرتيفيي، عنده لا كومبيتونس دو جيستيون دو بروجي، ممكن يجيري اي بروجي. داكشي علاش جانا البي ام بي وجانا البي ام اي اكسيتيرا، باش يوليو عندنا دي شيف دو بروجي اللي متخصصين في لا جيستيون دو بروجي دو فاسون جلوبال، وتتجينا لاجيليتي او لا سكروم بور جيري دو فاسون اجيل لي ديفلوبمون في وسط من ان بروجي. هذا موضوع بوحدو غادي نهضروا فيه في شي فيديو اخرى ان شاء الله. فالبيزنس اناليست موجه لديفيرون دومين، يقدر يكون في اي سيكتور. فلا رجعنا لي سيكتور تكنيك اللي خدمت فيهم لحد الساعه، تتلقى البيزنس اناليست عنده واحد لو رول تا هو سبيسيفيك. ديال اش هاد لو رول؟ هو انه شخص اللي ملم بلا تكنولوجي دو فاسون جينيرال وملم بلورغانيزاسيون دي زونتربريز. ما عندوش هي بوين واحد اللي تيركز عليه، مي تيركز على جوج ديال لي بوين مهمين، هما لورغانيزاسيون دي زونتربريز اي لو دومين تكنولوجيك، يعني المجال التقني. المجال التقني ممكن يكون يعنى بالانفراستركتور، يعنى بلي ديفلوبمون، يعنى بلوديت دي سيستيم دانفورماسيون، يعنى باي حاجه. دونك هو لو بيزنس اناليست يقدر يكون سيرتيفي في ديفيرونت تكنولوجي او لا ديفيرونت ميثودولوجي تكنيك، منهم الاي تي، منهم بزاف. دون سو كا في هاد الحاله هادي منين تنبغيو نحتاجو واحد لو بيزنس اناليست عندنا في لونتربريز ديالنا، سي كو حنا محتاجين شي حد اللي غتكون عنده واحد الرؤيه شموليه، داكور، واحد لا فيزيون جلوبال اي بانوراميك على لونتربريز، تيعرف شاك ديبارتمون شاك سيرفيس شنو لي بوزوان اللي عنده. دونك شنو تيدير؟ هو تيدير سكون ابل لو رابروشمون تكنولوجيك. دونك تيعرف شاك دومين ميتي في واحد لونتربريز على حساب لو فوليوم. ماشي كاع لي زونتربريز محتاجين ان بيزنس اناليست، كاين لي زونتربريز لي كبار. دونك تيجي لا ميسيون ديالو سي دو رابروشي لو بوزوان ديال لي زونتربريز او لو بوزوان تكنيك ديال لي زونتربريز، ويكونفيرجيهم في واحد لوبجيكتيف او لا في واحد لو سيستيم دانفورماسيون. دونك هو تيدير سكون ابل لو ريسونسمون دو بوزوان دون الكادر ديال واحد لونتربريز. دونك داكشي علاش خصو يكون ملم حتى بلورغانيزاسيون دي زونتربريز، يعني خصو يكون فاهم شي شويه كومون اون اونتربريز اللي كونستيتوي، شنو هما لي فلو دو كومونيكاسيون. دونك هو الاناليز، هو اللي تنقولوا حنا اون فرونسي الترجمه ديالها ما تتعجبنيش بزاف، تنقولوا ان اناليست دافير، باسكو التعبير عليها ما سا توش با سكون شيرش.
Donc تتمشي شويه لي زافير تتمشي للبيزنس تتمشي ماشي هذا هو l'objectif. L'objectif من un business analyst في un domaine spécifique c'est de recenser le besoin et de le recentrer. En fin de compte تيولي عندنا واحد le système d'information في le domaine technique تيولي عندنا واحد le système d'information qui englobe l'ensemble des fonctionnalités, d'accord, existantes في وسط من واحد لو ديبارتمون. عندي مثلا 4 ديال لي ديبارتمون A B C et D. تناناليزي لي بوزوان ديال هاد ديبارتمون A, تنخرج ce qu'on appelle les procédures suivies, les flux de communication, les fonctionnalités utilisées, les objectifs métiers. Pour chaque département. Et en fin de compte, je dois accompagner l'équipe technique ou l'équipe informatique à ce que tu prépares l'IA ou tu réalises l'IA le système d'information global, داخل فيه l'infrastructure, داخل فيها la sécurité, داخل فيها peut-être un outil de gestion, un ERP, etc. هذاك le système ou هذاك l'environnement technique, il répond les besoins ديال هذوك les départements بربع بهم. هذه ملي تيكون عندي واحد le business analyst في وسط من une entreprise تيخدم لهذيك l'entreprise. Alors un business analyst اللي غادي يخدم pour des clients. اللي غيخدم pour des clients, ça veut dire غادي يخدم الناس, غيخدم لدوت بيرسون, غيخدم الناس اخرين peut-être. تيخدم مع لونتربريز A ولكن en fin de compte l'objectif ديالو انه يخدم مع d'autres entreprises clientes لهاديك l'entreprise اللي مخدماه. الا فهمتوني شنو بغيت نقول, صافي ماشي بالضروري غيخدم في لونتربريز ديالي انايا ولكن تيخدم لي كليون ديالي. الوغ l'objectif الثاني ديالو هو c'est que le business analyst تيولي عنده le rôle de facilitateur. شنو هو facilitateur؟ بلاصت ما يكون عندي en fin de compte واحد لي دو ديفلوبور اللي تيديفلوبي واحد لابليكاسيون ديال ان كليون ديالي, واحد لو كليون اكس, وتتبقى تتجونغلي ما بين لي زاسبي, يعني تتبقى لا كومونيكاسيون ما بين لي ديفلوبور والكليون ديريكتومون, او لا اونتر لو شيف دو بروجي, باسكو جينيرالمون هذا هو الخطا اللي تنطيحوا فيه, تلقى لو شيف دو بروجي هو اللي تيدير الغوسونسمون دو بوزوان. نو, le business analyst, le rôle dialogue, c'est d'accompagner le chef de projet et l'équipe de développement pour comprendre les aspects métiers avec le client X. تفهم l'organisation dialogue de l'entreprise dialogue, le client. Il comprend les flux de communication, ça veut dire là, 20 départements qui les flux de communication, les procédures métiers, les procédures informatiques, Il analyse les aspects fonctionnels, aspect technico-fonctionnel, les aspects fonctionnels. Il peut les exprimer en conception UML parce qu'il est les aspects techniques en termes de logiciel. Ok. Il met en place toutes les matrices nécessaires pour analyser les niveaux critiques de la solution libre. Il analyse ce qu'on appelle les matrices de convergence de données, des migrations de données. C'est lui qui analyse l'ensemble des contraintes. Les matrices de contraintes ok, donc تيحط لنا واحد لو ديكسيونير دو دوني, تيدير vraiment une vraie analyse, تيدير des diagrammes, تيدير des logigrammes. Il met en place la compréhension globale ديال les objectifs من هذا le projet vis-à-vis de le client. Les entreprises يسميوه généralement un consultant technico-fonctionnel. On peut faire ça. ولكن technico-fonctionnel, excusez-moi, il peut jouer même le rôle d'un développeur. Donc, il peut développer, il peut analyser, etc. Donc, le consultant technico-fonctionnel, il met en place les rapports. Donc, le métier d'ILO, il est plus cerné, limité. Business analyst, là. Business analyst, le rôle d'ILO, il est plus vague. Parce que tu t'amok ou tu t'dkhel ou tu as une vision plus approfondie. Elle a les besoins des clients. Je nous brame la solution. Donc, tu es au sein de l'entreprise et par la suite, tu peux proposer des améliorations dans la méthode de travail au sein de l'entreprise. Donc, le rôle d'ILO, il est très important. Il est essentiel
في الميتي يعني il est essentiel في le marché de façon globale. Le chef de projet خصو يبقى مركز على la planification. خصو يخرج هذاك لو بروجي لبر الامان. Le business analyst ne gère pas de planification, ne gère pas de contraintes. Les domaines de connaissances qu'on appelle des domaines de connaissances, les ressources humaines, la qualité, le coût, je sais pas, les parties prenantes, ainsi de suite, هادشي ممكن نشوفو في PMP. تيركز هو على هادشي. Les états de sortie, les entrées et les sorties concernant un projet. Le business analyst, non. Le business analyst, il développe des concepts qui vont permettre de réaliser le projet. توصل حتى البروتوتيباج ديال les solutions etc. donc تيدخل في الاعماق ديال l'analyse de besoins ديال un client او لا ديال une entreprise de façon générale. الكماله ديال لو سوجي باش نسيرنيو شي شويه هذا الموضوع هذا. الوغ بيزنس اناليست باش نولي بيزنس اناليست عجبني هذا لو دومين زوين اكسيتيرا. شنو هما لي زيكزيجونس؟ شنو خص يكون عندي؟ شنو هما لي كريتير باش نكون بيزنس اناليست؟ اولا خصك يكون عندك اون اكسبيريونس. الا غنهضروا على الدومين تكنيك باسكو انا ما بغيتش نهضر على دي دومين ما دياوليش. خص يكون عندك اون اكسبيريونس تكنيك، صافي دير دوزتي الديفلوبمون، دوزتي لاناليز، دوزتي واحد المراحل كثيره، خدمتي. خص يكون عندك حتى واحد لاسبي كوميرسيال. علاش لاسبي كوميرسيال؟ باسكو تخدم مع لو كليون. حيت الا كنتي خدام في اون اونتربريز وهي نيت لي بيزنس اناليست ديالها انت، تيوليو لي ديبارتمون سي تي كليون. خاصك توريونتيهم، تبيلوتيه، تكادريه. دونك تدير معاه لو كادراج باش تقدر تخرج من عنده لو ماكسيموم دانفورماسيون، باش ما يطلعش ليه الدم منك، لان انت تخدم معاه دو بري وهو عنده تا هو خدمته. دونك كاين هادشي اشكاليات كثيره. دونك خص يكون عندك حتى واحد لاسبي كوميرسيال. دونك داكشي علاش لي زاني ديكسبيريونس اكزيجي جينيرالمون شي دي بيزنس اناليست كي سون بيان بايي. تيقول لك كيكون عندك مينيموم واحد 8 طون ديكسبيريونس في هادشي، حتى ل 10 طون ديكسبيريونس. بحال ان شيف دو بروجي. ان شيف دو بروجي باش يكون ان شيف دو بروجي خصو مينيموم واحد 10 سنين في الميتي. بيزنس اناليست حتى هو يكون عنده او موان واحد 10 سنين في الميتي. وشيف دو بروجي ماشي احسن من بيزنس اناليست، سي انا بالنسبه ليا سون ايكيفالون. لو تيتر ديال بيزنس اناليست. الوغ بالنسبه ليا خص يكون عندك هاد ليكسبيريونس باسكو تو دوا با غاتي، ما يمكنش تغلط فيزافي الكليون. tu dois être précis le maximum possible. يكون عندك تصور تكنيك côté infrastructure, développement, les solutions, عارف des solutions existantes, donc tu orientes le client vers des solutions, tu imagines la solution nécessaire. مدوز في les métiers, donc خدمتي مع différents pôles, différents organismes, différents métiers, donc تقدر تادابتا facilement مع les nouveaux métiers. يقدر يكون في أي حاجة، في الإلكتريك، في الفارماسيوتيك، في أي دومين كيما بغا يكون، وتتادابتا مع البوزوان فاسيلمون. دونك لي سالير هنايا تيطلعوا، سي تو افي نورمال، باسكو تتولي تلعب واحد الغول تري امبورطون. ديفلوبر بلاص ما يجلس يفكر في لا سوليسيون او لا يجلس يفكر في البوزوان ديال الكليون، تيولي ان ارتيزون دو ديفلوبمون، ان ارتيزون ديال الكود. هو تيسيزي الكود، تي كودي. Mais il y a un business analyst qui va conduire à la convergence. اللي تيولي هو le vrai intermédiaire entre la compréhension ديال البيزنس. على سميتو business analyst. هما تيقول لك affaire, et c'est pas ça le sens. Business analyst, ça veut dire tu touches au métier, tu analyses le métier. Et ça c'est très très important. Actuellement في le marché marocain, chef de projet تيدير هاد الخدمة. ما خصوش يديرها، خصو يتكونسونطرا فقط على la planification كما شرحت لكم في الاول. دونك لي سالير pour des profils pareils راه تيديماريو avec une expérience, une telle expérience sur Casa, في الرباط، في les grands comptes تديماري ب 20 000 dirhams. Donc pour un business analyst moyen, il peut démarrer ب 15 000 dirhams facilement. Consultant business analyst facilement. باش تكون عندك une position مزيانه، لو كونساي اللي غادي نعطيكم سي كو الا بغيتي تمشي للبيزنس اناليز وعندك هاد لي كريتير هادو تيبان لك انت توي ابت، انا بالنسبه ليا باش تكونفيرمي راسك سور لو مارشي هو انك تمشي دوز واحد لا سيرتيفيكاسيون تتسمى لا سيرتيفيكاسيون ديال بيزنس اناليست نيت ديال
انترناشونال، يمكن سي جو مي ترومب با، لا هي هذيك انترناشونال انستيتيوت اوف بيزنس اناليست. اوكي، سميتها ايبا، اي بي ا، انترناشونال انستيتيوت اوف بيزنس اناليست. و لو ريفيرونسيال ديالهم اللي ممكن تمشي تقراه وتمعن فيه مزيان وتميتريزيه سميتو بابوك. بابوك سي بيزنس اناليست بادي اوف نوليدج، بحال بي ام بوك اللي عند البي ام اي، بروجيكت مانجمنت بادي اوف نوليدج. دونك تيولي لو ريفيرونسيال فار ديالكم في البيزنس اناليست. فاللي بغيتو تورينطا لهذا لو دومين، انا عطيتكم بشكل مختصر لي ديتاي اللي تعتمدوا عليها. واحد الكاميو دايز يقدر يدير شويه ديال الصداع، المهم ديال سي كوم سا لي زاليا ديال لونغيسترومون. اللي بغى يمشي لهذا لو دومين انا مستعد نجاوبكم، باسكو دزت من هذا لو ميتي هذا، جو كوني تري بيان لي ريفيرونس ديالو. انا مستعد باش نساعدكم، باش نعطيكم لي زانفورماسيون نيسيسير. لادريس ميل ديالي راه عندكم. مرحبا بكم في لو بلوغ في اي وقيته بغيتو تقراو دي زارتيكل. راه مازال غنكتب على البيزنس اناليست، لي بيزنس اناليست، غنكتب على البي اي، بزاف لي ميتي غنبدا نهضر عليهم اللي هما مطلوبين سوغ لو مارشي وتيتخلصوا مزيان. اوكي، تيتخلصوا مزيان في لو سيكتور بريفي جينيرالمون تيتخلصوا مزيان. دونك كاين دي ميتي فيهم ما يدار وطلع ليهم شان في المغرب وطلع ليهم لا فالور ديالهم، باسكو فريمون سي دي جون كي سوليسيون، اللي تيدير لا ريزولوسيون، ريزولف، il résout les blocages. دونك انا بالنسبه ليا سي دي ميتي لي مهمين. فالا كان شي حاجه مرحبا بكم، انا عند راه الاشاره. تنتمنى لكم حد موفق. بون كوراج ا توس، الله يسهل الامور، و على بروشين ان شاء الله معكم.